غير صاحب مؤسسة تعليم السياقه بفاس. انتم كتشوفوا هذه المهزلة هذه في المغرب كامل على الصعيد الوطني، ماشي غير على الصعيد الجهوي. حتى شي candidat ما نجح. حنا دابا داخلين في الجروبات على اتصال مع الناس جميع انحاء المملكه، لا تطوان ولا الدار البيضاء ولا الرباط، حتى شي واحد ما نجح. donc المشكل مناش؟ واش المشكل من ال client؟ واش كاين شي قانون السير؟ كاين قانون دولي، كاين قانون واحد. واش المفهوم ديال القيف واش غيتبدل؟ انت بدلتي التصويره، قلتي حيدتي ال PDF، oui، mais القانون راه ما غيتبدلش. قيف راه باينه، خصك توقف وتعطي اليمين ولا اليسار. croisement راه باينه، الضو الاحمر راه باين، المخالفات راهم باينين. donc هاد الناس هادو واش ما نجحوش؟ علاش كتقول لهم l'auto-école ما عطاتكمش؟ شنو عطيتو نتوما l'auto-école باش تعطيهم؟ normalement كان خصنا حنا نشوفوا هذا الامتحان باش دايز. ثاني حاجه، اللي مصاوب الامتحان شركة والمنصه مصاوبها الدوله، donc لا علاقة لهذا الشيء هذا. حفظنا الاسئلة كاملين القدام، préparé مزيان، خدمنا مزيان وحفظنا. المهم حتى نهار السبت صيفطوا لينا المخالفات، حفظنا المخالفات، حفظتهم مزيان، ولكن منين جيت دابا ما لقيتش حتى المخالفات اللي حفظتهم، ما حطاهم لناش. سؤال واحد اللي لقيته من القديم، كلشي جديد. انا ما فهمتش هذا الشيء. واش المهم كون علمتونا قبل، حفظنا، عطيتونا على الاقل اسبوع. المهم هذا الشيء راه بزاف، راه ظلم، حنا ضعنا في فلوسنا، يعني ما عنديش باش نولي نعاود انا مرة اخرى.